معكم أنا أمان من قامشلي. بدنا نكسر ألعابنا لمشان أطفال حمص، لأنه هن ما بيلعبوا بالألعاب، نحن كمان بدنا نكسر الألعاب.